السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. مرحبا بكم معايا في قناتي وتشوشي فيديو جديد. اليوم بغيت ندير معاكم دواء يقوي المناعه، تحسي بالسعال، تحسي بالحمى، تحسي بالسخانه، تحسي بصدرك ضيق عليك ولا. هذا الدواء هو الحل نهائي للمرض ان شاء الله. اللي راه انتريسي تكمل معايا الفيديو حتى التالي. بون، هذا لا فيديو ولا باردون، هذا الدواء يشربه من الطفل الصغير الرضيع حتى للشيخ الكبير العجوز. نبدو على بركة الله. بون، نحتاج بصله مقطعه اونكات، ليمه اونكات، ربع مغصو تاع زنجبيل، وعود قرفه. نديرهم في الحاجه اللي غادي نطيب فيها. ندير هذاك البصل تاعي والليم، الزنجبيل والقرفه كما راكم تشوفوا. نزيد لها معلقه كبيره تاع القرنفل، ونزيد لها معلقه كبيره تاع سانوج، نزيد لها زوج غرارف ماء اللي هي 2 لتر كما راكم تشوفوا. نديرها على النار، نديرها على نار متوسطه ونخليها في الغليه الاولى كما راكم تشوفوا. نقص عليها الغاز، نخليها 45 مينوت ونولي لكم. وسي بون، هذا هو الدواء تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. كما راكم تشوفوا هذا الدواء تقدري ترومبلاسيه بالماء، وقت اللي تبغي تشربي الماء تشربي هو. وكما قلت لكم يقوي لكم المناعه ويعطيكم قوه وصحه ويخفف عليكم المرض ان شاء الله، بالشفاء لجميع المرضى. وان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء. ودمتم في رعايه الله وحفظه. على بروشين ان شاء الله.